عمركم سمعتوا عن الرحال العرب اللي اكتشفوا مكان يأجوج ومأجوج؟ طبعا بالبداية كل الكلام اللي راح احكيه هو عبارة عن رأي باحثين فقط، ما في اي اجماع ديني بالموضوع ولا حتى علمي. الرحلة بدأت عام 2014 لمجموعة رحالة من العرب، قالوا انه المكان اللي فيه يأجوج ومأجوج مش ورا سد بل تحت ردم ضخم، يعني ما بشوفوا السماء لانه مردوم عليهم من فوق. الرحالة الثلاثة استخدموا خريطة الإدريسي حتى يوصلوا لمكان الردم، واتضح انه الردم موجود في دولة اسمها قيرغستان، وهي دولة في وسط آسيا. طبعا الموقع اللي وصلوه الرحالة ما كان في اي سهولة للوصول لمكان الردم لانه بين سلسلة جبال ضخمة، وما حصلوه الا بطائرة هليكوبتر. وطبعا كانوا ماشيين على خارطة الإدريسي وحصلوه بين جبلين ضخمين مثل ما هو مذكور بالقرآن، وحتى اذا ساوى بين الصدفين. والاشي الاغرب انه الردم واضح انه من صنع البشر ومش متشكل كتشكيل حجري ممكن تشوفه في الطبيعة، لانه طبيعته تختلف عن طبيعة الجبال اللي حوله. وكمان حصلوا احجار من نحاس وكثير احجار محترقة حول الردم، وهذا دليل انه فعلا حصلت عملية بناء لهذا الردم. ومبدئيا الردم كان مغطى بالثلوج، واستخدموا جهاز لكشف المعادن والنحاس، وبالفعل ظهر انه مكون من النحاس والحديد. حسب رأيك ممكن يكون هذا المكان فعلا مكان يأجوج ومأجوج؟ طيب لو فعلا صح، ليش ما في اي جهة دينية او علمية حسمت هذا الموضوع؟